جديد ماما على فكرة. يا جماعة التلفزيون يمسح على يا جماعة. عادي بغصة مصطفى، مصطفى عادي صح؟ مصطفى مصطفى الفرحة ما تمت. حابب احكي لكم يا جماعة الخير في هذا الحفل الرائع انه كل شيء كنت مخطط له انا تكنسل. مصطفى عادي مصطفى شوي. لا ثواني ثواني، ويا مدلع الدلع. يا جماعة يا مدلع الدلع دلعني. إذا هيك عم تدلع كيف بتدلع اختي؟ شو بتعمل؟